المشاكل كلها تقنية. كل واحد فيهم بده يتصرف اشياء على ذوقه منها طبيعية. عيلة فنية 100%، عندن مشاكل كلها تقنية. مليكة بدها كل شي، طميعة وما عجبها شي، وبدها تعمل علينا رئيس الجمهورية. عيلة فنية 100%، عندن مشاكل كلها تقنية. حالة طبعها هادي كتير، شطورة وحكيها قليل، ومحمد همو ياكل بالتمثيل موهوب كتير. عيلة فنية 100%، عندن مشاكل كلها تقنية. وزهراء القصة كلها وعن خاله ما بتتخلى، وخاله بيخاف عليها كلمة لا ما بيقلها. عيلة فنية 100%، عندن مشاكل كلها تقنية. وأشرف أكبر مشاكس، بكل شي بده يعاكس، ومفقع قلبه لخيه وعامل له كتير مشاكل. عيلة فنية 100%، عندن مشاكل كلها تقنية. عيلة فنية 100%، عندن مشاكل كلها تقنية. عيلة فنية. بيروت يا بيروت يا قصة بصندوق فرج كبير، بيروت رح بتضل الأيام عروسة الأمير. بيروت يا بيروت يا قصة بصندوق فرج كبير، بيروت رح بتضل الأيام عروسة الأمير. رمضان بابا الأعياد عجنابة، رمضان بابا الأعياد عجنابة، ومزيني الأبواب بالتوت والعناب، فانوس بيضوي عليها وعلى الأحباب، بإيد واحد دف والباقي بصوت الكف، صوت الكف، صوت الكف. مرحى مرحى جيبوا الطرحة، جيبوا الطرحة لبيروت. مرحى مرحى خلوا الفرحة تملي الدنيا من بيروت. مرحى مرحى جيبوا الطرحة، جيبوا الطرحة لبيروت. مرحى مرحى خلوا الفرحة تملي الدنيا من بيروت. برافو حلا، يعطيكن العافية. هلأ خلصنا تدريب، بس بدي أقلكن إنه الليلة عيد ميلاد خالو. ياي! بس اليوم عندكم مهمة. okay. لازم محمد يوقف على باب غرفة خالو، ومليكة بالكوريدور، وحلا حده لحتى ما نخليه يكتشف المفاجأة. okay؟ okay. أنا حطيت الكيك بالفرن وبس بدي زينه. يلا هلأ قوموا انتو نفذوا مهمتكن. يلا let's go. عيلة فنية. حول حول مليكة، حول حول. معك معك، أرسل أرسل. الوضع مستتب، الوضع مستتب. تمام يا قائد، انتبه منيح وخوض حذرك. okay okay، علم. حلا شوفين إذا عم يراقبوا خالو. شو عم تعملوا؟ خالو، اليوم عيد ميلاد خالو محمد وعاملين له مفاجأة، please ما تنزعلنا إياها. لا أكيد ما رح انزعلكن إياها. في دوق؟ أكيد لا، بس إياك تقول لخالو. okay ما رح قله لخالو أبداً. قلتولي عيد ميلاد خالو. وطي صوتك. okay طيب okay. عيلة فنية. سمعت صوت خالو فاق، حول حول. خالو فاق. حلا قولي لزهراء انه خالو فاق. زهراء خالو فاق. يلا يلا لحظة، يلا خبيه بسرعة بسرعة. ليه تركتوني نام لهلا؟ تركناك تنام لترتاح. ايه ارتحت كتير والله، نومي نومي. شو؟ قالوا لي عيد ميلادك اليوم. عيد ميلادي؟ والولاد محضرين لك مفاجأة. خالو أشرف. عيلة فنية.